أعلن حزب العمال في هولندا عن قبوله بناء تحالف سياسي مع الليبراليين بعد فوزهم في الانتخابات التشعية المبكرة التي جرت على أربعاء الماضي ويسعى الليبراليون إلى تشكيل حكومة التلافية مؤيدة لأوروبا ما يبعث على الارتياح لشركاء الأوروبيين في منطقة اليورو واعتبرت نتيجة هذه الانتخابات بمثابة ضربة قوية لليمين المتطرف الذي يدعو إلى الخروج من منطقة اليورو حيث أشهد البرلمان الأوروبي بنتيجة الانتخابات واعتبرها نصرا كبيرا في مواجهة الأصوات التي تدعو إلى الإنعزالية ومن شأن الحكومة الاتلافية الجديدة أن تحافظ على الاستقرار الاقتصادي في هولندا من خلال تعزيز طرق الانضباط المالي اشتركوا في القناة